أشرف الأنبياء خير الورى أشرف الأنبياء خير الورى خاتم الأنبياء خاتم الأنبياء خاتم الأنبياء خاتم الأنبياء شمس الضحى بدر العلا شمس الضحى بدر العلا خاتم الأنبياء خاتم الأنبياء خاتم الأنبياء خاتم الأنبياء أشرف الأنبياء أشرف الأنبياء خير الورى أشرف الأنبياء خير الورى خاتم الأنبياء خاتم الأنبياء خاتم الأنبياء خاتم الأنبياء. السلام عليكم ورحمة الله.